بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر. تحرير حاجز الكبريتة. الجيش الحر يقوم الآن بعملية تحرير، ضرب لحاجز الكبريتة. الله أكبر، بسم الله، الله أكبر. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر ولله الحمد. الآن الجيش الحر يقوم بعملية تحرير حاجز الكبريتة. الله أكبر. درعا البلد، 24/1/2013. والله العالم هاي اللي.